السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو لا بارتي 2، الدرس ديال لي تريونغل اي باراليل. آه، شفنا في الحصة اللي دازت كيفاش عندنا مثلث وعندنا كنرسمو دو ميليو باش كنحصلو على متوازي لهاد الضلع تحت. دابا غادي نرسمو ميليو ديال ا بي، غادي نشئو اي ميليو دو ا بي ديال الضلع لو كوتي ابي. مزيان، عرفنا كيفاش كنرسمو ميليو ديما بالبركار. غادي نحطو الضلع ديالنا بحال هكا، القياس ديالو غادي نجيو نديرو قوس هنا، ثم نجيو للطرف الاخر، الطرف الاخر النقطة الثانية، وناخدو مسطرة هنا كنحصلو على ميليو ديال ا بي. نجمعو بين هاد النقطة وهاد النقطة، يعني هنا ميليو ديال ا بي هنا اي. دابا غادي نرسمو الموازي، الموازي الموازي اللي تيمر من اسي. متفقين؟ باش نرسمو الموازي ناخدو هاد القياس هنا ديال بي سي، الموازي ديال بي سي، نجيو لهنا الاي، كدير واحد القوس، ثم نقيسو هاد المسافة بحال بغينا نرسمو متوازي الأضلاع. تقريبا هاد الطريقة راه ديال ابتدائي، تعرف الأساس راه كتاخدو في ابتدائي، في بريمير. هنا الموازي البي سي، نشأنا دابا الموازي هذا هو المستقيم الموازي البي سي. متفقين؟ نسمي هاد نقطة التقاطع بالجي. مزيان. دابا شنو غادي نقولو؟ عندنا اي ميليو ديال ا بي، وعندنا اي جي هاد المستقيم، لاحظوا، وعندنا اي جي. تبعو معايا، عندي اي جي اللي هو هاد المستقيم الموازي لبي سي، راه كيوازي ليا مستقيم بي سي. متفقين؟ شنو كنقول؟ دونك عقلوا على هادي. دونك تنقولو دونك جي غتكون هي الميليو ديال اسي. هادشي درناه باش الكونديسيون الاولى اي النصف المنتصف ديال ا بي، ميليو ديال ا بي، وهاد المستقيم خاصو يكون موازي لبي سي. مكملناش هادي، موازي لبي سي. دونك شنو كنستنتجو بلي جي ميليو ديال اسي. دونك جي ميليو دو AC, de BC, milieu de AC, voilà, de AC. تداخل الرموز، ميليو ديال الضلع AC، يعني جات هنايا. إلا كان عندي، غنعاود، كان عندي ميليو ديال واحد الضلع ورسمنا انطلاقا هذاك المستقيم كيمر من الميليو وموازي على الضلع آخر، الوغ فطبيعة الحال غيكون نقطة التقاطع هي المنتصف ديال الضلع اسي. متفقين؟ لا بروبريتي شنو كتقول؟ لا droite qui passe par le milieu d'un côté et parallèle à un deuxième، parallèle على هذا متوازي مع هذا، passe par le milieu d'un troisième côté، كيدوز لينا من الوسط، من الميليو، من المنتصف ديال التروازيام كوتي. متفقين؟ غادي نمرو لا بروبريتي 4. لاحظوا معايا هنايا عندي ان تريونغل ا بي سي، غنحاولوا نرسمو هنا الموازي ديال
هذا الضلع غنرسمو هنايا الموازي. قاطع عندنا اي كتنتمي لأ بي، وغادي نرسمو الموازي ديال بي سي نفس الطريقة. عندي هنايا نرسم موازي اللي كيمر من اي. شوف هاد المسافة هنا، اذا الموازي غيكون كيمر من هنا. الوغ هذا هو الضلع الموازي غنسميو جي. متفقين؟ الوغ اي كتنتمي ا بي و جي كتنتمي ل سي، و اي جي كيوازي ليا بي سي. اي جي كيوازي ليا بي سي. شنو غنقولو هنا؟ هنايا يكون عندنا واحد التخوة ديال لي غابور. هنا غنستنتجو هادي اللي غنسميوها مبرهنة طاليس في السنة الثالثة إعدادي. غادي نحطو الرأس عندنا هو أ أ أ أ. هنا شنو تابع أ؟ غنمشيو في هاد الطرف تابع إي، نحطو إي أ إي على أ بي كيساوي ليا أ جي على أ سي، يعني كيكونوا متناسبين. هنا هاد لا كيكونوا متناسبين. ثم غناخد اي جي هادلو اللي متوازيين، اي جي على بي سي هاد لي تروا رابور كيكونوا متساويين. هنا ايضا نقدر نحسبو. متفقين؟ ايضا مثلا عطاو ليا هنا مجهول مكاينش، نقدروا نحسبو انطلاقا من هاد لي تخوا غابور. متفقين؟ غنعاود. الا كان عندي واحد النقطه كتنتمي لضلع اي كتنتمي لابي و جي كتنتمي لاسي، وهاد النقاط اي و جي كيشكلوا لي مستقيم متوازي مع هاد المستقيم مع الضلع بي سي. فهنا كنحصل على لي غابور ا اي على ا بي كتساوي ا جي على ا سي كتساوي اي جي على بي سي. كنتمنى تكونوا استوعبتوا مزيان هاد لابارتي 2. ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجاي. ما تنساوش بارطاج ولايك لا فيديو باش نكملوا ونستمروا ان شاء الله. الى اللقاء.